كيفكن؟ شو الأخبار؟ شو عاملين؟ أول شي اشتقت لكم كتير كتير كتير. تاني شي بحس إنه اليوم في كتير شغلات لازم نحكي عنها أو كتير أسئلة لازم جاوبكم عليها. أي سؤال بيخطر عبالكم بخصوص الموضوع اللي نشرته امبارح اسألوني إياه، رح حاول بسط لكم الموضوع قد ما بقدر. ما تخافوا، الأمور كلها تمام. شوفوني والله عملت لكم ميك اب قوي لوك مشانكم خصوصي. وعندنا شوية اكتيفيتي اليوم بالليل، طالعين أنا ورامي نحضر موفي رعب اي ثينك جوي واجوائي. اجت فترة صرت ما احضر افلام رعب، خافي كتير، بعدين صرت احضر. هلا داخله بفيس كل الافلام اللي بحضرها رعب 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 رعب. المهم اي شيء حابين تستفسروا اسألوني لحتى اجاوبكم ونروح نعمل فعاليات اليوم. قولولي شو بتكرهي بإلكن هدول الشعريات اللي بيطلعوا جديد براسي، ما فيني اخلص منهم، ما فيني احط سبراي، ما بيتليسوا، بس كله شعر جديد عم يطلع، يعني شي منيح بس مو منيح، بس منيح. شوفوا مثل الصرصور. اوكي، من اكتر الاسئلة اللي سألتها من امبارح اللي هو عن جد انت هلأ بخير؟ يس والله العظيم انا بخير. لو ماني بخير ما كنت طلعت صورت لكم، مع انه في ايام طلعت صورت لكم، بس بحس انه من بعد اليوم فيني اكون صريحة معكم اكتر لكم انه جايز انا هالفترة 1 2 3 عم بمر، اعذروني. بس بشكل عام الامور كلياتها تمام. بس في موضوع مزعج اللي هو انه ما رح تعرفي او ما بتعرفي هاي الفترة. هالموضوع شو ما بعرف شو بيسموه، انه تكوني بالضباب، لسه ما عندك الرؤية واضحة. بس بشكل عام الامور تمام وما تاكلوا هم. اوكي، هي تاني نقطة حابة اشرحها لانه امبارح صار في سوء تفاهم، اللي هو عم بيقولوا كيف العلاج رح يكون. انا حاليا ما رح اخضع لعلاج، انما من هون ل2 لازم يروح عند دكتور الاعصاب لحتى نضلنا نطمن على النقط البيض على الدماغ، بحيث انه ما يكتروا ما يزيدوا او ما يكبروا. إذا شفنا تغيرات رح نقدر نشخص المرض صح، بس حاليا اليوم الدكاترة ما عندهم الأدلة الكافية يشخصوني بهالمرض، وما عندهم ما عم ياخدوا الراحة يقولولي إنه ما عندك يا، لأنه في نقط، فما في علاج، إنما في مراجعة عند الدكتور، وبعد هال2 إذا شفنا أي تغيرات رح يختلف معنا الوضع. شو مرضك بالضبط؟ شو اسمه؟ خليني اشرح لكم من الاول شو صار. لما شفنا التحاليل اللي طلعت، الدكاترة شكوا انه هو مرض مناعي، فعملنا تحاليل اكتر واستبعدنا الامراض المناعية اغلبها، انما في مرض واحد اللي هو كتار منكم عرفوه على التيك توك وعلى الانستغرام، هون استغربت، اللي هو اسمه MS، التصلب اللويحي. هذا هو المرض الوحيد اللي نحن ما قادرين نستبعده، لأنه هو بالعادة بيطلع بالدماغ على نقط بيض. ف كل شيء تاني مستبعدينه إلا هاد. فلحد الآن ما فيني أقول أنا معي هذا الشيء، هيد الشر، وما فيني أقول إنه معي لبين ما الوقت هو اللي نشوف شو رح يعمل. اوكي، من اغلب الاسئله اللي اجتني انه شو الاعراض اللي خلتك تروحي عند دكتور. طبعا هي لحالة قصه. ضليت لفتره اشهر وانا بس روح عند، شوفي نوع دكتور بيخطر عبالكم، شوفي مختص. انا روح عند كل انواع الدكاتره وقول لهم انه في شي غلط، نعمل تحاليل، تطلع التحاليل تمام. طب يا الله انا لسه فيني شي ما عم بعرف شو هو، ما ترك الدكتور ما رحت لعنده، يعني من الاذن للقلب شو عم يخطر عبالكم. بعدين قلت انه خليني اروح عند دكتور اعصاب، يعني انه هذا الدكتور الوحيد اللي ما رحت له، خليني اروح.
رحت لأنه عندي صداع، كان الصداع يعني وجع الراس كان ما يخليني أفكر، يعني مستحيل. عندي تنميل، عندي شو بدي أقلكن، بنسى كتير، عندي يعني كتير أعراض ما بدي أقلكن هذا كلياتهم. بس المهم هذا اللي خلاني أروح. اوكي، بحس اني جاوبت على كل الاسئلة المهمة اللي كان لازم جاوب عليها. حابة لكم شكرا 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 على كل المسجات، كل الحب اللي فرجتوني اياه من امبارح، ما بتتخيلوا قد ايه هالشي بيعني لي. ولكل حدا عم بيعاني او موجوع او مريض بتمنى له الشفاء وبتمنى له كل الخير، وان شاء الله يا رب بتتخطوا كل الصعوبات بحياتكم. واخر شي حابة لكم اياه انه خدوني عبرة أنا، بس بليز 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 ما تحكموا على المشهور أو الشخص اللي عارض لكم حياته على السوشيال ميديا أو من المظاهر اللي بتشوفوها، لأنه هي عبارة عن الجزء الحلو من حياتهم فقط، إنما هن بيعانوا مثلكم وبيتعبوا وبيمرضوا وبيزعلوا وبيبكوا وكل شيء. يعني في كذا كومنت استفزني على التيك توك إنه هي حياة. اللي عم حاول أقوله إنه كونوا ممتنين للنعم اللي الله عطاكم إياها، ولا تتمنوا حياة غيركم عن جد. يعني لأنه ما في إنسان بهالدنيا ما عنده هموم ومصايب ومشاكل، واللي بشوفه